إن شاء الله مع بعض سلسلة فيديوهات خاصة بالكوربوت جوفرنس اللي هي حكومة الشركات. وأنا أخدتها من المنظور القانوني أو الستاندرد أكتر، لأن أنا لاحظت كله بيتكلم في شكل نظري أكتر. إحنا هناخد لا احنا لازم نبقى عارفين القوانين والاجراءات اللي مطلوبه مننا، المينيمم ريكويرمنت ايه، عشان ما نخالفش القانون، ونعرف ايه المتطلبات اللي موجوده عندنا في دولتنا. وطبعا احنا هنعمل اكتر من دوله، واحنا هنبتدي بمصر وهناخد كذا دوله عربيه واوروبيه في عمليه تطبيق الحوكمه والقوانين الخاصه بها والستاندرد العالمي ايه هو. ده برضو ضروري لازم نبقى عارفينه مع بعض، مع التطبيق العملي لعملية كل بند من البنود الخاصة بالحوكمة أو القانون أو بنود القانون عندنا. من ضمن الحاجات الأساسية احنا هنبتدي إن شاء الله مع بعض بالدليل المصري لحوكمة الشركات. ده أحدث إصدار موجودة للحوكمة، وده هنتعرف عليه مع بعض. ده بيشرح أو لامم كل الإجراءات والقوانين اللي اوريدي بتتكلم عن الحوكمة في مصر. احنا الدليل ده هناخده في مجموعة سلسلة فيديوهات عشان نشرحه بند بند فيه. واحنا الخطة بتاعتنا هيبقى فيه مقدمة اللي هو المفروض الفيديو اللي معانا دلوقتي، وفي الإطار العام للحوكمة، وفي كمان المحاور الرئيسية زي تشكيل الجمعية العامة ومجلس الإدارة ولجان مجلس الإدارة والبيئة الرقابية. دي المحاور الأربعة الأساسية اللي بيتكلم عليها في الدليل. وكمان مهتم جدا بمبدأ الإفصاح والشفافية والمواثيق واللوائح والسياسات الخاصة بالحوكمة الشركات، برضو هنتعرف عليها.